السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلوا على الحبيب المصطفى. اليوم رانا جبنا لكم كيكة من غير بيض من غير فرن. تفضلوا معنا المطبخ تاعنا تشوفوا المقادير والتحضير، ان شاء الله تعجبكم الوصفة هذه ان شاء الله وتنال رضاكم يا رب العالمين. هنايا عندنا البسكوت هذا، عندي سكر، عندي نشاء، عندي فرينة، عندي الحليب. هنا نجيبوا ال moule تاع la tarte، نحطوا فيه البسكوت هذا. هايذا نستفو البسكوت. انا عندي البسكوت زوج انواع، كاين الكبير وكاين الصغير. هكذا نستفو البسكوت تاعنا. هادو زوج كيما نقول بسكوت تاع زوج حبات اللي فيه الشوكولا لداخل. نقسموا الحبات على زوج، كيما نقول كل حبه نديروها وحدها. les facettes اللي فيها الشوكولا نديروها لتحت، والاخرى نديروها من فوق، لاخاطر باش نديروا لها الكريمة من فوق البسكوت هذاك. هكذا نستفوهم، وان شاء الله نتمنى تنال رضاكم وتعجبكم الوصفة هذه. واللي راكم ما كنتش مشتركين في قناتي اشتركوا وفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد ان شاء الله. واللي راكم مشتركين من قبل حبوباتي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا وينال رضاكم يا رب العالمين. ديروا لنا j'aime، ما تبخلوش علينا ب j'aime. اللي دخلتوا جدد مرحبا وسهلا بكم في قناتي. انضموا للاسرة تاعنا، تعودوا فرد من افراد الاسرة تاعنا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا. شوفوا رانا درنا لها الكريمة هذه، درناها كما قلت لكم بالحليب والنشا والفرينه والسكر. نحطوها فوق هكذاك سخونة باش هذاك البسكوت هذاك يطرى هكذا حبوباتي. وكامل نفوتوا على البسكوت كامل هكذا حبيبتي. وهذه راهي سهلة، يعني حتى المبتدئات اللي اول مرة باش يديروا la tarte هذه تاع البسكوت راهي سهلة وبسيطة، اي وحده تقدر ديرها. كيما نقولوا في اي وقت تقدري ديريها. مثلا حبيتي تشربي بها قهوة انت وليداتك ولا جارتك جات عندك ولا، تقدري ديريها في اسرع وقت يعني. هكذا حبيبتي. وهكذا نكملوا كامل، ندهنوها كامل، ندهنوا هذاك البسكوت كامل ما يعودش يظهر هكذا حبيباتي. وش راح نقول لكم، نتمنى ان شاء الله كما قلت لكم في اول فيديو نال رضاكم ان شاء الله يا رب العالمين. وان شاء الله كما نقولوا راني باذن الله كما نقولوا بقدره ربي سبحانه وتعالى والتشجيع نتاعكم نتوما راني مستمرة. وان شاء الله يا رب يا رب يا رب اللي يشوف الفيديو تاعي هذا، يا رب اللي يشوف الفيديو هذا يدعي لنا على ظهر قلب، ربي يفرج كربتنا يا رب العالمين، وربي ييسر امورنا، وربي ان شاء الله اللي في قلبه حاجة ربي ان شاء الله ينالها، وربي ان شاء الله يقضي الامور في الخفاء يا رب العالمين. دعوتكم في الغيب ان شاء الله، على ظهر غيب ان شاء الله ربي يفرج الكرب يا رب العالمين. راهو عندنا كيما نقولوا كربه، الله ان شاء الله يفرجها يا رب العالمين، وربي يفرج على كل من ضاقت به الدنيا يا رب العالمين. وش راح نقول لكم حبوباتي، نقول لكم في كي تدخلوا الفيديو تاعي في التعليقات نتاعكم قولوا اللهم فرج الكرب يا رب العالمين، اللهم اهدي كل انسان الى طريق مستقيم يا رب العالمين، الله اشفي كل مريض يا رب العالمين. هذا واش نطلب منكم حبوباتي. هنا نديروا زوج كيسان تاع حليب، قلت لكم الكريمة. دركا نرجعوا للموضوع تاعنا. نديروا زوج كيسان حليب، زوج كيسان تاع الماء. هذه في الاولى نديروا فيها كاس تاع الماء وزوج كيسان تاع حليب. نديروا 3 مغارف تاع النشا، نزيدوا لها 3 مغارف فرينه. هذه الكريمة الاولى البيضة اللي شفتوني حطيتها فوق البسكوت. نزيدوا لها 3 مغارف تاع السكر ونخلطوا بارد في بارد هكذا حبوباتي، نخلطوا بارد في بارد. من بعد نزيدوا لها مغرف تاع الزبدة ونطيبوها على النار. كي تشوفيها تبدا تخثار تحبسي. بعد هنا الكريمة ال deuxième تاع الكاكاو، نديروا زوج حليب ونزيدوا لهم زوج تاع الماء باش نزكيوهم، يعني ما تجيش بالحليب كامل وتجيك ما شاء الله تجيك لابس بها. هنا نزيدوا كما قلت لك نديروا 3 مغارف تاع نشا، نزيدوا لهم 3 مغارف تاع كاكاو، نزيدوا لهم زوج مغارف ولا 3 سكر على حسب انتي واش تحبي الحلاوة. هنا نخلطوا ثاني بارد في بارد، نفس الطريقة الاولى اللي درناها في الكريم البيضاء نديروها في الكريم تاع الشوكولا. هنا حبيباتي دركا من بعد ما نخلطوا الكاكاو مع الحليب مع النشا، من بعد نزيدوا لهم حبات نتاع نتاع الشوكولا. هكذا تخلطي مليح مليح، ما تخليش ينزل باش النشا ما يتحرقلكش. هنا نزيدوا لها حبات نتاع كما قلت لكم تاع الشوكولا، هكذا نكسروهم مادام سخونة باش يذوبوا فيها هكذا حبيباتي، وتجيكم ال goût تاعها goût تاع شوكولا من فوق هكذا حبيباتي. ومن بعد كي بعد ما تخثار نزيدوا لها شوية تاع الزبدة باش تولي تبري وتولي بنينه، تمد لها ثاني نكهة خاصة هكذا حبوباتي. وش راح نقول لكم راهي وصفه يعني في متناول الجميع، احسن من اللي يروحوا ياكلوا بسكوت وحده، ديريها لهم كيما منظر وبنه. وش راح نقول لكم يا الزينات نتاوعي، يا الحبوبات تاوعي، يا اللي راكم دائما تشجعوا فيا في الفيديوهات تاعي وتقولوا لي استمري وتقولوا لي زيدي ديري لنا وصفات اخرين ان شاء الله. ربي يحفظكم ان شاء الله حبوباتي. دركا تشوفوا هذه الكريم تاع الشوكولا نزيدو نحطوها من فوق كيما هكذا. رانا درنا الكمية تاع الكريم تاع الشوكولا اكثر من الكريم تاع اللي درناها كريم بيضاء هكذا، باش تغطيها كامل، تغطي لنا ال plat كامل هكذا. نزيدو ثاني كبوة سخونة على البسكوت هذاك باش يولي طري، باش يجينا طري هكذا حبوباتي. ربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يعطيكم واش راكم متمنيين يا رب العالمين. واش قلت لكم؟ قلت لكم والله يدعونا دعوة على ظهر غيب برك، ربي يفرج كرب يا رب العالمين، ربي يفرج على من ضاقت به يا رب العالمين هكذا. ونزيدو نعاودو نخبطوها مليح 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 باش تساوى كيف كيف، باش تجيش بلاصة طالعه بلاصة هابطة هكذا. حطيناها في فريجيدير بردت شوية، رانا دوكا نزينو فيها. انتي واش عندك حبيتي تزينيها زينيها، يعني ماهيش حاجة مقيده بها بالتحديد باش تزينيها بها، زينيها باي حاجة موجودة عندك هكذا حبوباتي. نديروا لها القلوبه هذوك تاع الحلوى. نزيدو نرشوها بشوية vermicelle تاع الكاطو هكذا للتزيين. وشهيه طيبة للجميع، واتمنى ان شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم، واتمنى ما نكونش ثقيلة عليكم وتسمحوا لي راني ندخل بيوتكم بدون استئذان. هاي الكيكه تاعنا جات الله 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 يبارك، جات بنينه، وان شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم يا رب العالمين.